تحياتي أصدقائي، فيديو جديد من اسطنبول مع الكاتب والممثل مراد فارس. تحياتي لكم أصدقائي، أهلا وسهلا. نورتونا أصدقائي من اسطنبول. هذه البركة الجميلة الرائعة. الفيديو الثاني لهذا اليوم من اسطنبول أصدقائي، مع تحيات الكاتب والممثل مراد فارس. لكم منا أجمل تحية وتقدير. وإلى اللقاء مع فيديو جديد أصدقائي، مع تحيات الكاتب والممثل مراد فارس.